بنت حلال، انا كنت متاكده انها لجانا. صدقي وتؤمني بالله، انا برضو متاكده ان انا كنت هشوفك هنا. غريبه، مع ان انا ولا حماتي مطلعه عيني ولا عندي مشكله سكن، وعندي شركه ناجحه وفيلا وعربيات وشاليهات. ده انا حماتي ميته. يا بختك، صحيح ربنا ما بيديش كل حاجه. انت هتحسديني ولا ايه؟ لو النعمة الشريفة أبدا، ربنا يزيد ويبارك. أنا بحسدك بس إن حماتك ميتة. أمال أنت جاية هنا ليه؟ أنا حتى شفتك يعني في العيادة، بسم الله ما شاء الله تبارك الله، شكلكوا يعني بتحبوا بعض. والحب مش كل حاجة. العيال؟ لا، موضوع العيال ده مش مشكلة بالنسبة له، أصل هو عنده بنت من طليقته، أنا اللي كان نفسي أخلف، ربنا ما قررش، ما حصلش نصيب. يا اختي ولا تزعلي نفسك، خدي عيل من عيالي ربي. حرام عليكي، ربنا يخليكي ليهم ويخليهم لك وتفرحي بيهم يا رب. بلاها عيال، خدي عيل من مايمين في الشوارع او حتى في الملاهي، او اسمك برضه بتساعد الحكومه. عندك حق، انا اتجوزت مرتين. الاولاني كان بيعاملني على اني هوا مش موجوده، ماليش اي اعتبار. التاني بقى كان عايز يربطني جنبه، عايز نقعد بروطة كده، لا روح ولا اجي، يربطني تحت رجليه، عايز يلغي شخصيتي. هو مفيش وسط. انا بقى مشكلتي مع اسامه ان انا قعدت واتكلمت معاه وقلت له انا مش طالبه اي حاجه، انا كل اللي عاوزاه بس ان هو يحضنني، يطبطب عليا، يقول لي كلمه حلوه، يفسح لي ان شاء الله حتى كل فين وفين، مفيش مشكله. أو يعني عشان أقدر أكمل معاه. هو عامل زي كل الرجالة، نفشين ريشهم على الفاضي. أول ما جيت طلبت منه الطلاق، يا لهوي، مسك في ديلي زي العيال. عارفة العيل اللي ماسك في ديل أمه ومش عايز يسيبها؟ هو عمل كده بالظبط. طب وليه ما قلتلوش؟ حاولت كتير أفهمه بس مفيش فايدة. بس هو برضك معذور، عليه ضغوط كتير، ضغوط تخلي الواحد يتجنن والله. هو ليه حق يعني يفكر اللي انا بطلبه ده حاجه مش مهمه يعني؟ فهو معذور. عارفه الناس بتقول عليا ان انا بتبطر، اه والله بيقولوا ان انا بتبطر على النعمه اللي انا فيها. ساعتها ما بقاش قدامنا غير حاجه واحده بس، ان احنا نعدي ونسكت ان شاء الله يعني نعيش تحفه. مش مشكله، ما هي دي المشكله. انت عارفه لو كل اتنين ما بصوش لكلام الناس وواجهوا بعض وكل واحد قال التاني انه مش مبسوط، يمكن كنا قدرنا نعدي مع بعض البر الامان. انا هفضل احاول واحاول عشان خاطر العيال، وانا هتبنى طفل، ويمكن اقابل الشخص اللي افهمه ويفهمني ويقدر يساعدني، وانا وحظي بقى مين عارف. بقول لك ايه؟ تشربي حلبسة؟ أشرب حلبسة. واتش إت، ما تخليش حاجة تفوتك.